امريكا، امريكا، تعاي، جاي نحكي وياك، تجيني، تعاي. فيك خارج فيك، على كيفك يا تعيور، دار صعبك يا تعيور. دامك شاد هنا وحاد قورك ويقوري، شو جتك قبة سواديلك علي؟ انت اقول لك يمه، انت ما تجينا ابن هذا اللي بسوادك، ترى شنو قلبي. ولك يمه تعاور، ما تقول لي شو تريد من اختك، خلها تشتغل. سلامتها. يا. كل شي ما اريد، اريدها طيبه. انا المسودن ولك على ما قتلتك، انا مو تعور. تعاي. شو تريد مني انا؟ تعاي جاي. ولك يمه ما شفنا. تعاي المدعبله، تعاي. جيتك جيتك، ولك تابرنا، ما تقول لي شجاك، ما تقول لي تبقى طول عمرك مسودن انت على بيك. تعاي. يلا جيتك. تعاي، ترى متعصب وواسطه لهنا. ولك يمه جيتك، هالواشة يمه. انا صعدت وصارت على حواجبي، البيت احرقه بيك. النوب. منشتغل وصيح شن تجن تجن، انا كبير البيت هنا. ولك يمك هالواشة، ما تقول لي شو تريد. هذا ارجزير على الشبه، عرفت شلون؟ شو اريد ماشي. وحده من شن تخلص معها هنا حتى لا يتخلخل. ها. خوش. الاصبع. إيه. آه هذا يا الاصبع آه. ادفعي. دفعت. اكل حيلك. كل حالي يا يمه، شو القصة؟ شنو هالفهاوه اللي عندك؟ ولك شنو فهاوة؟ عيب عن امك. دفعي. اه. صدق والله. ولك مالي حيل. وماكله قرصتين الصبح. يا يمه. بعد تاكلين قرصة وحده لي، نفس الشيء، اكلتي ما اكلتي دفعك فاهي. يمه فتيت مرارتي، فضني. خلص صبعك. هذا صبعي. شوفي. ها. راح احسب للاثنين، من اقول ثلاثة سحبين اصبعك، انا انجعص، انا مو مسؤوليتي. خوش. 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 واحد، اها. اثنين، اها. ثلاثه. يا يمه، ولك صبعي دهر فرك، ولك صبعي. هسه عقدتها وخلصت. آه. ارد اقول لك بسالفة قول. بمناسبة الخبز والقرص. ده يلا. مطلوبه صيام 4 ايام على رمضان الفات. يا ليش؟ ايه، كل ما سالك ليش تشربين ماء، يا نسيه. ايه شاي يمه، نسيت من صدق. نفس حكايتك. إيه. هاي شاكا وياك انا. إيه. تعال. يا. تعال، خلصنا منها، انت تعصبني. يا يمه. اقول لك. ها يمه. زينة. يا يمه قل، ولك عيب، قل يمه. ما حدك هنا اعرسها علي واخلص منها. دهر فرك، ولك هذا لسانك متبري منك. نقل السالفة جاوبيني. جاوبتك يا يمه، فضني، ورايا شغل. بنتك. شبيه؟ الصدق من صدق، اخبار خطوبتها شنهي ما شنهي، وين لين؟ ضمد الرواس. ايه. يا شاموش، هو وابوه من اجى ذيك الليلة إيه. والولد رد للحرب ولسه لا رد هو ولا رد منه خبر. اه، كان ما قلت لك، كان غير الصدق من صدق. أها. انا الفجر شفت ابوه. يا الحمد لله والشكر، الولد رد سالم. منين؟ من الجبهة. اها. ها. كان شنو سووا تسريح؟ شو تقول؟ شفته من الصبح. سمعت احد السرح. لا يا يمه. قالوا اجوا كتاب للتجنيد يسرحون به الوادم. لا يا يمه. شاشن هالرد بعد، انت ليش ما تستوعبيني؟ صدق من صدق من اسولف وياك، ليش انت هنا هيك وكأنك تحكين وبح الزعطوط؟ ولك يمه فضني، قول قول الزبدة اللي تريد تقولها. لا تعاندين الزبدة، انا من اريد اسولف اسولف بكيفي، انا رجال، شو وقت تسكت شو وقت تحكي بكيفي، لا طبعا من طولي ترى، عرفتي ولا؟ ها دعيتها علي، وبروح ابوي انا شفتك تدعين مرتي الاخرى، اكتلك، ومو بس انتي. انتي. وبنتك. يا فرق ظلك يا تعاور، انت شو تريد خالة من عندنا؟ كأنك الفلك تفتر علينا. اثنين كان اقتل كان انتم مش على ما تستوعبني. هنا شو مسوي لك وما نستوعبه؟ خالة ما تذكر الله يا تعاور، شو جاتكم تنقر علي انا وامي؟ شو تريد؟ نسولف منسولف، جاوبني.